السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هنتكلم عن المكنسة الكهربائية وأهم المشاكل اللي بتقابلنا في المكنسة. دي مكنسة بانسونيك 1600 واط. سرعات 3 سرعات، سرعة عالية، سرعة متوسطة، سرعة بطيئة. وعندي طبعا الفيشة ده الباور بتاعي اللي بشغل، وده سحب الفيشة. المشكلة عندي ان السحب ضعيف جدا جدا بتاع المكنسة دي، مفيش سحب خالص كمان. فهنشوف ايه المشكلة وايه الاسباب اللي بتكون سبب في ان الموتور ما بيشتغلش كويس او المكنسة ما بتشفطش كويس. الفتحة دي طبعا المفروض ان انا بركب فيها الخرطوم زي ما احنا شايفين. انا بركب دلوقتي الفيشة في الكهرباء وبحط ايدي كده على الفتحة دي، بشوف الشفط، مفيش شفط خالص. فبفتح الغطا. الغطا ده طبعا في تحته، الغطا ده فيه بنز كده برفعه لفوق بالراحة كده عشان ما يتكسرش معايا. تمام. في هنا طبعا قدامي الكيسة بتاع الوبر. كيسة الوبر دي يا جماعة، او الكيسة بتاع اللي بتلم فيها الاتربة واي حاجة بتشفطها المكنسة. فدي لما بتكون مليانة يا جماعة تراب وكده، غلط على الموتور، لأن الموتور بيسحب منها التراب ده. وفي طبعا في المكان ده في سفنجة، السفنجة ديت بتكون حماية للموتور عشان تمنع التراب ما يخشش على الموتور، لأنه لو دخل على الموتور بيعمل صوت، بيعمل صوت عالي، وممكن بيؤدي زي ما احنا شايفين اهو. في المكان ده كده بنشيلها كلها تراب اهي وعفار يا جماعة. فاحنا المفروض ان احنا بنشيلها، ننضفها ونغسلها، نغسلها بمية وبعدين نحطها في الشمس تنشف، او نجيب واحدة جديدة. لازم أن تكون طبعا خفيفة علشان تقدر تسحب او الهواء يتفرغ منها او يخش منها. دي نقطة. تاني نقطة، المفروض ان كيس الوبر ده بنشيله اول باول، ما نسيبوش لغاية ما يتملى يا جماعة. تمام. عشان حتى الموتور لما بيسحب الدخان ده بيعمل ريحة شياط، بيعمل ريحة شياط وبخلي صوت الموتور عالي جدا زيادة عن اللازم، والشفط بيقل معايا. فدايما اول باول كده نفرغ الكيسة بتاع التراب ده. تمام، نفرغها اول باول عشان التراب ما يأثرش على الموتور. وده الخرطوم طبعا بتاعي. اشوف الكفة برضو، ممكن الكفة تكون وحشة، ممكن تكون معيوبة، ممكن تكون فيها تراب، ممكن تكون مسدودة، ممكن تأثر لي على الشفط. تمام. يبقى انا عندي الحاجتين دول يا جماعة، اشوفهم واطمن عليهم. الكيسة بتاع الوبر دي طبعا ليها مجرى بتنزل فيها، فبنثبتها في المجرى وبنزل الغطا. الفتحة بتاع الغطا بتنزل على الفتحة بتاع الكيسة اهو، وبعد كده بتحط او بتركب فيها الخرطوم بنفس الطريقة كده بالظبط. ايوه، بنفس الطريقة كده بالظبط، وبنركب فيها وبشغل. فانا شغلت دلوقتي المكنسة، الحمد لله اشتغلت تمام التمام، والشفط كويس، والموتور كده كويس. والسلام عليكم ورحمة الله.